الرحمة يا دنيا الناس، يا كنا قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لميمة ماهوش فضة ونحاس. مشات سنين ومعاها سنين، وورودي كبرت نقية، وبقيت في جناني نشوف ورودي غرستهم بيديا، حلمت بيها تكبر وتعود تتدلى بغصانها سخية، ولقيت غصانها تتمايل وظلالها ما هيش ليا. الرحمة يا دنيا الناس، يا كنا قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لميمة ماهوش فضة وتحاس. قالوا لي في لهجة لوم، شقاك في ذا الدنيا فاني، في جنان روحي غرست وردة وضلها بالتعب كواني، قلت نعيش في وسط ورود تتدفى في حبي وحناني، نسقيها فرحة ودموع، نحميها من يد جاني. الرحمة يا دنيا الناس، يا كنا قلبي حساس، يا دنيا ذا قلب لميمة ماهوش فضة ونحاس. قولولي يا ناس، يا ناس اليوم الدنيا فرحة ولا بلية، يا دنيا هذا مكتوب ولا وردي فيك تحيا، لكن مهما الزمن يطول ديما نبقى العهد وفيا، نصبر ونراعي الورود ما دامها محتاجة ليا. تعرفي ماما دارت لي واحد الهدية، واحد الربه هايلة، وما كاش اجمل منك انتي، قد اللي ربي عطاني وحده قد بنيتيها، ربي خلي لي بنتي. وما شفتيش باباك واش جاب لك بنتي؟ حقا وقتها يجي. درك يجي يا بنتي، درك يجي، ما تتقلقيش. حنان واش بك؟ لا ما بيا والو. شوفي المرة الجاية كي تكوني تبكي لازم تفهميني باش نكون على بالي كيفاش نهضر معاك، ها؟ ولا هذه انا قررت باش ندير اضراب على الطعام. مازالك مدار grève de faim. مزيان اللي عيطتي، راني ميت بالجوع. عبالك اهلي بغاو يدوني للسبيطار. واش راكي حنان؟ نتمنى راكي خير من قبيل. شوية، جدي راهو مريض وراني مقلقة عليه بزاف بزاف. على خاطرك كنتي تبكي. إما تعشى برا اليوم، ما تستناونيش. ها كيفاش تعشى برا اليوم تاني؟ كيفاه ما تحلالكش الماكلة كي ما تشوفيش ولادك دايرين بيك وانا عندي مده مانيش ناكل معاكم؟ ما تقولي ليش برك باللي الايامات هذو كامل والماكله مش حاليتلك. ايه، نصابني في بلاصتك. مانيش حاب تقولي هذا الكلام. هذه مده وانا حاسب الشيء اللي راه يدور في بالك. راكي غلطه بزاف يا اختي. يما مستحيل تحبنا اكثر منك، وانما الظروف هي اللي خلتها تتهنى من جهتك. الو ماما، كيف بابا مريض؟ ديتو للسبيطار؟ علاش وش بيه؟ كان جديد على جدو؟ ما كان حتى جديد وليدي، كما خليناه كما راهو، ومانك وحنان بالسيف باش راحوا يرقدوا. وانت وعلاش راك قاعد؟ فايز دخل الدار؟ لا دخل او راقد. اول مرة نحس بروحي في عقلي. ما راكش حاسب بالنعمة اللي عطاها لنا ربي، ما راكش حاسب بالملك اللي انقذنا من اليتم وعطانا الحب والحنان. يما هذه ضحت بشبابها بطموحاتها على جنة، عمرها ما خلتنا نحسوا باللي ماهيش أمنا الحقيقية. لا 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 لا، روحي لها دار مانها، على بالي ما تلقى حتى واحد عند دار يماها. هي قالت لك. واش راه جدو؟ مازال ما خرج من الكوما. والطبيب واش قالكم؟ لازم حتى يخرج من الكوما ومن بعد يديروا له les analyses باش يعرفوا واش به. راني خايفة عليه. يما ما تقلقيش، يكون غير خير ان شاء الله. ان شاء الله. واش يما؟ ماني حنان وين راهي؟ حنان اختي الحنينه، راني خايفة يروح مني جدي. ما تقوليش هذا الكلام، ان شاء الله يبرا ويرجع كيما كان. واه من البارح ما فطنش، راني خايفة يموت. كيفاه ندير انا نضيع؟ تنساش يا عمري يا خويا بلي ما عرفتش اب من غيره. جدي راه بابانا كامل. طيب ان شاء الله يبرا. عامر، كش ما عندك اليوم صباح شغل؟ لا يما ما عندي والو، العشية عندي شغل مع المحامي نتاعي. معليش، روح لدار جدك جيب له la trousse de toilette تاعو وزيد جيب البيجاما تاعو باش كي نوض ان شاء الله يصيبهم. لا عليه ماما. دي حنان معاك. حنان تجي معايا؟ لا ما نقدرش نروح معاك، راني حابة كيف نكون هنا. معليش حنان، روح وحدك عامر وما تطولش. تقلقيش. فايز انت قعد هنا. لا ماما، انا نروح للشركة. راني هدرت مع امال وقلت لها بلي اليوم انت ما تجيش، ما تقلقش. بصح واش من فايده من نقعدوا كامل لهنا؟ على الاقل واحد فينا يروح للشركة. انا نروح للشركة وكاش جديد عيطي لي. ايه كيما تشوف. يعيشك ماما. في امان ماما. منال واش راكي؟ لاباس الحمد لله. حنان راهي هنا، تشري ما جاتش المسيد. على بالي جدي ومريت شوية، راهي معاه في السبيطار. هذا وين جيت؟ واش من سبيطار راهي؟ دوك نشوز ليها. انا تاني دوك نجوز، جيت برك باش ندي حوايج لجدي، الا حبيتي نوصلك معايا. ايه صحة، راني نستنى فيك برا. اني ما نطولش، ما تقلقيش. صحة. صح. حنان كيفاش راكي؟ رحت لداركم وما لقيتكش، كلمتي ماك في الموبيل وقالت لي راكي لهنا. جيت للدار طلبت الاذن من ماما وجيت لعندك. كيفاش راهو جدك؟ مازال كيما كان نادي اختي، انا هذا وين كنت معاه شوا خرجت نشم شوية هوا. هاو جا عامر. كان هنايا راح برك يجيب حوايج جدي وجات معاه. واش راكي حنان؟ واش راهو جدك؟ رحت نسقسي عليك في دار مانك حتى لقيت عامر وقال لي على جدك. يا خي راه مليح شوية. واش نقول لك، ما كان حتى جديد. هام جاو صحاباتك العزاز، روحوا شربوا حاجة هنا عند القروتي والحساب عليا. لا لا روحوا نتوما، انا نروح نشوف خالتي ليلى. لا لا تجي معانا، خالتي ليلى راهي عيانه ما قادرة تهضر حتى مع واحد. اسمعوا نتوما في زوج كان في ريوسكم حوايج بزاف، انا مانيش قادرة نكسر راسي معاكم. انا نروح عند جدي خير. فايز راك هنا؟ صباح الخير تاتا. صباح النور. واش راه جدك؟ مازالو كيما كان. وجدك ويماك راهم بخير؟ والله غير راهم مقلقين عليه بزاف، وخاصة حنان. ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله. ريحة الدخان، كاش واحد دخل هنا؟ فايز فايز فايز، ما تقوليش راك متكيف. اش ديري طاطا؟ لقينا الناس كامل يتكيفوا تكيفنا. ويماك على بالها؟ علاه نروح نقول لها ماما راني نتكيف. يا فايز يا فايز، الدخان موش مليح لصحتك. وشكون في هذه الدنيا ما على بالوش بلي الدخان ماشي مليح للصحة؟ معظم الناس يتكيفوه وحتى الأطباء. واش نقول لك في هذا الموضوع؟ خير ما تقولي والو، واذا كان على الخدمة راني هنا. فكرتني، كمال كان يحوس عليك باش تجيب معاه السلعة. علاه ما نروحش ليه يا اخي؟ قلتوا لي تا موظف polyvalent. وين راه عمو كمال؟ وين؟ دوك نعيط لك نستنى فيك. خلي انا نروح ليه. ايه يا ليلى، ولادك كبارو، واش يستنى فيك؟ تسمح لي يا وليدي فايز نقول لك هاد الايامات راك تبدلت بزاف. بدلت في الدوني ولا في المليح؟ على كل حال انت عمرك ولا تقدر تكون دوني، على خاطر ما شاء الله انت من طينه مليحة وانتم كامل تلقيتوا التربية الله يبارك. بصح المخالطه تاعك راهي مخوفتني بزاف. اني كبير ونعرف صلاحي ونعرف نخير صحابي. الانسان مهما يكبر ما يقدرش يعرف صلاحه مليح. الشيء اللي ممكن يشوف فيه صلاح هو الخطأ. شوف الجماعة هذوك اللي راهم يجيوك المكتب، انا نقول لك بصراحة ما عجبونيش، وخاصة واحد فيهم هذاك راني نعرفه مليح، ما يسكنش بعيد عن الحومه تاعي. انا نقول لك غير اختك يا وليدي، وهاد الجماعة هذويا رايحين يديوك للطريق الشينا، وهذا الطريق ما توصلش للبرلمان. وصلنا للطريق اللي ماشي مليحة. كل حال الطريق هذه انت مازالك في بدايتها وتقدر تجبد روحك منها. شوف مثلا انت راك تجي ديما متخلف على الخدمة وتخرج دائما بكري، ومرات ما تجيش خلاص، كل ماكش معنا. انا عمري ما شفتك متحمس للخدمة وتحب تعرف الاسرار تاعها. هذا يا فايز يا وليدي راه رزقي ماك. رزق ما هذا الشيء ما نحبش نتكلم فيه، وإذا راني بعيد عليها أنا عمري ما كنت متحمس لهذه الخدمة. درت لك خاطرك برك، قصدي خاطر ما. وإذا كان على التغيب نتاعي تاع الشركة، شوف مع المحاسب ينقص لي من الشهرية. هذا هو الجواب اللي لقيته للنصيحة نتاعي. المحاسب ينقص لك في الشهرية. شوف يا عمو كمال، خي على بالك نحترمك وقادرك بزاف. هذا الموضوع ما يعجبنيش، خايف نقول لك كلام ما يعجبكش. يظهر بلي الكلام نتاعي ما فيه حتى فايدة. طاطا أمل قالت لي بلي راك محتاجني باش نروحو نجيبو السلعة. يلا نروحو نجيبوها. عندك الحق، يلا نروحو نجيبو السلعة. صباح الخير ليلى. امل واش راكي؟ شوية. مازال ما فطنش؟ مازالوا كيف كيف. وحنان ويماك واش راهم دركا؟ راكي تشوفي يما هي قادرة تصبر شوية، بصح اللي راهي مخوفتني حنان، ما تاكل ما تشرب، حتى ال lycée ما هيش تروح له. عايز نقنعها والو. اسمعي دوك نهضر معاها انا، بالك تسمعني. غير ما كان لها يا امل ما يتسمع حتى الواحد، ما نها وما رجعت تسمع لها. قلت كي تجي عمل بالك يقدر يدير كاش حاجة معاها. امل راكي قاعدة هنا، انا نروح نطيب بالخف العشاء للولاد ونعاود نرجع. والله غير ربي يهديك، علاش ما تبعتيش الولاد عندي في الدار وانت قعدي مع يماك حتى يفرج ربي؟ عندك الحق، والله غير راكي حتنحي لي واحد التعب. بصح كي يجوا اقنعيهم انتي اختي، راهي نمرك مانيش حابة يديروا كاش حاجة في بالهم. بو علينا كان يخمموا كيما هكذا. صباح الخير عليكم. صباح الخير. واش كاين؟ كي صباح جدي؟ كيما خليتو. اسمعوا الاولاد، يماكم هادو نهارات راهي مشغولة بين السبيطار ودار ماكم، وعلى ما تجيوش عندي للدار؟ علاش نجيو معاك للدار؟ نقعدوا معاها باش نحتموا عليها تريح شوية. والله غير عندك الصح طاطا امل، انا نجي معاك هادو الايام. فايز. وعامر تخليه وحده. وين راهو معايا؟ وين راه المشكل؟ ما كان حتى مشكل امل. خلاص مالها تقدري تديه. ليلى انا نروح درك، عندي خدمة بزاف في الشركة. تهلاي في روحك، كش ما توصي على حاجة. تهلاي لي فيه برك. يعني قلت لك راهو معايا، ما تقلقيش روحك. صح. باي باي. ماما ما تقلقيش روحك، tata امل ماشي غريبة علينا. ما قلتش العكس وليدي، بصح انا كنت حابة يونسك. لو كان درت هكذا ما نخليهش كاع يروح، غير يخرج برك بابا بخير. ان شاء الله ما يكون غير خير. ان شاء الله. ايه الطبلة واش منورة اليوم، مولفين نتقابلوا فيها غير انا وحكيم، حتى كرهنا من بعضنا. tata على ما تجيبيش طفل صغير وتربيه. فايز كاينه حاجة لازم تعرفها، الهضرة هذه ما نحبش نسمعها من اليوم. يا سيدي حط روحك راك طفل صغير متربي عندي، وزيد كول واسكت sinon ما نمدلكش dessert. الو صح فايز، راهم يحوسوا عليك. ايوا هادو صحابك يشموا بلاصتك ولا كيفاه؟ لا قبيلة من خرجت تليفونيت لصاحبي وعطيت له هذا الرقم. فيها والو tata؟ ما فيها والو. شفتي كاع الناس قدموا لك نفس الملاحظة، غير انت اللي ما بغيتيش تبدلي رايك. واش من ملاحظة ثاني؟ خلاص ما قلنا والو، تفرع عندنا ضيف ومانيش باغي تعكر علينا الجو. خلاص. اسمع، جماعة كامل لحقت وطارق راهو معاكم. ايه ما نطولش، استناوني. ايه ما نطولش، يبقى على خير. tata ما فيها والو لو كان نخرج دركا. دركا راه الحال فايز. عيطوا لي صحابي تلاقاو كامل وراهم يقصروا، خصيتهم غير انا برك. واش نقول لك فايز، راك كبير وتعرف صلاحك. اما تبي تكمل معنا السهرة وجلت لاتاي والكاوكاو تروحوا تخلينا. والله ما نطول لا tata، ندير فيها دوره صغيرة ونرجع. روح ما تطولش. اي ما نطولش، بصحتكم، بقاو على خير. ما سالتيش نفسك لو كان يماه تخليه يخرج في هذا الوقت؟ يماه هذيك تحط فيه طفل صغير مولا 5 سنين ولا نشوف فيه راجل الله يبارك. يماه هذيك هي اللي حط عقده. واش من عقده عنده؟ تعلم طبايع وخلاص. واش فيها كي يخرج مرة في الفال يسهر؟ وزيد راك سمعتو قال لك ما نطولش. دوك نشوفوه الا ما يطولش. الو. ليلى واش راكي لاباس؟ مساء الخير حكيم، واش راك؟ الحمد لله. عايشك تقدر تجوز لي امل؟ امل امل راهي راقده. وفايز؟ فايز ثاني راه راقد، عنده مده من اللي رقد. تحبي نوضو؟ لا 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 ما كان له. تليفوني تبرك باش نطمن عليه. يما لا خلاوك وحدك سهران. لا كاين فيلم شباب راه يلعب في التلفزيون، حبيت نكملو يما لا اسمح لي وقلا ديرونجيتك، نخليك مع الفيلم تاعك. تصبح بخير. صح تصبحي على خير، بسلامه. رديتينا نكذبو درك، ها؟ الولد كاش ما صرا في حاجة نرجع عنا السبب. ما يصرا والو ان شاء الله. ما شفتيش شحال راهي الساعة؟ 11:30 فايته ومازال ما دخلش. هذوك يجي واش بك مقلق؟ ها يسمى كاع ما دارش في بالو باللي نكونوا راقدين ولا قاعدين ولا. حكيم ربي يسجيك ما تقول له والو، ونحيد الشنيفه هذه يزيد يحس بلي راهو زايد في الدار. ما نقابلوش، نروح نرقد. واش قال لك الطبيب؟ ما كانش حتى جديد. طال به الحال يا بنتي، 4 أيام وهو في حالة غيبوبة، وهاد الأطباء هادو ما عندهمش كاش دواء يفيقوه. نروح نتكلم مع الطبيب تاعو. لا لا يما ما تقلقيش، خليهم هما على بالهم واش راهم يديروا. حنان وانتي دوكا تقعدي هنايا ما تروحيش lycée تاعك. واش من lycée؟ من بعد نجيب دروس من عند صحاباتي. يا بنتي القعد نتاعك هنا ما عنده حتى فايده، روحي انتيا وخليني انا مع ماماك وكاش ما يكون نقول لك. هيا روحي بنتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راكي ماما؟ السلام وليدي. مساء الخير وليدي. ماما كاش جديد على ما كان حتى جديد. هيا حنان نسمعي الكلام. واش كاين يما؟ ما حبش تروح لقرايتها، حبت تقعد لي هنا ونسات بلي هذا العام راح تجوز الباك. عندها الحق ماما، القعد نتاعك هنا ما عنده حتى فايده، لازمك ترجعي لقرايتك. هكذا حنان كيهضر معاك خوك الكبير لازم تسمعيه. لا لا يا بنتي، يا اخي على بالك جدك شحال حريص على القراية نتاعك، وكي يبرا ان شاء الله ويفطن ويسمع اللي ما رحتيش للثانويه واش راح يقول؟ هاي غيظ الحال. انا عندي الحل، مع الصباح نجيبك تشوفي جدي ومن بعد نديك للل lycée، وعلى 12 نزيد نعاود نجيبك تشوفيه، مرتين يكفيو فيها بركة. لا لا يا وليدي، لا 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 لا، باش تبقاو رايحين وموليين في الطريق انا ما نحبش. ان شاء الله يفطن وتتهناو من هذا العذاب يا وليدي. يا ماني حتى ولو كان فاق من الغيبوبه الاطباء ماهوش رايحين يطلقوه حتى يبرا مليح. ان شاء الله يا وليدي ان شاء الله. واش رايك في الاقتراح نتاعي حنان؟ عجبك؟ لا لا غير روح انت لشغلك، المهم عندها انت اللي تقرا وتنجح، اما بالنسبة ليا ننجح ولا نموت كيف كيف. واش هذا الكلام الجديد اللي كتهضري فيه؟ جديد عندك انتي، الناس كل عارفينه. واش هذا الكلام عامر؟ فهمني، واش اللي كاع الناس راهم سامعين به؟ اما ما تقلقيش روحك، ماهيش مليحة وما على بالهاش واش راهي تهضر، دوكا انت ديري عليها ماما. ماما مانا راهي جاية، قولها ما رانيش هنا. علاه يا بنتي؟ ياك هذه صاحبتك. تعيشي ماما، قولها مانيش هنا، مانيش حابة نشوفها. يا اخي ناديه هي اهلا منال. مساء الخير خالتي. مساء الخير بنتي، واش لاباس؟ الحمد لله. ça va الحمد لاباس لله. ça va، وانتي بخير؟ ça va الحمد لله. الله يخليك. ناديه راهي هنا؟ يا بنتي خرجت، ناديه ما راهيش هنا. دوكا تلاقيت بخوها قال لها في الدار. يا حسرة ديري على هذاك مراد كاع النهار وهو عاطيها للزنق. ما تسمعيلوش بنتي، ما تسمعيلوش. انا جزت عليها باه نروح نشوفو حنان في المستشفى. مليح مليح. وندي لها الكراريس تاع الدروس، تغيبت فيهم بزاف. ايه. وكي ما كانش سلمي عليها. يسلم. بقاي على خير. يبلغ ان شاء الله. هيا بسلامه. سمحي لي. بسلامه، روحي تربحي. يا ناديه يا بنتي، واش ديري فيا؟ راحت. واش قالت لك؟ جزت عليك باه تروحي معاها عند حنان. شوفي بنتي، لو كان غير رحتي معاها هكذا باش تشوفي ليلى مسكينه كي راهي. انا رحت البارح، ما نقدرش نروح اليوم. راحت عند حنان. واش راهي حاسبه روحها هادي؟ حبت بالسيف تدخل روحها في عائلتنا. واش تحب عندي؟ خي الصامته يا خي. ناديه، واش بيك بنتي؟ واش بيك تغيرتي هكذا؟ ياك هذه صاحبتك وكنتوا دايما مع بعض. هذا كان زمان، ما دروك كلشي تبدل. انا واش دخلني في مشاكل الشباب؟ يتدابسوا ويولوا مع بعضهم.